من قلب أوروبا، مرحبا بكم في البوسنة والهرسك، البلد الذي يربط الشرق بالغرب. العاصمة سراييفو تعد المركز الثقافي والإداري والاقتصادي. كما هو معروف، سراييفو مدينة فريدة من نوعها، حيث ترتبط بين الحداثة والتقاليد مع الموروث الحضاري والتاريخي والطبيعي الغني. مدينة سراييفو حيث الحياة تأخذ مجرى جديد ومتنوع. نحن في شركة كومباكت نؤمن بأن التفاصيل الدقيقة تحدث الفروق الشاسعة، من خلال اختيار أجود مواد البناء، الهندسة التفصيلية، الإطلالة الرائعة، المحيط الدافئ، والأجواء الطبيعية. كل جهودنا موجهة لخدمة العملاء وتلبية احتياجاتهم بحرفية عالية مع الانضباط بالوقت والمواعيد، بفضل فريق من الكوادر المؤهلة والمدربة الذين يعتمدون على أحدث التقنيات الفنية بشكل يضمن نمو واستمرار الشركة. تعتبر شركة كومباكت رائدة في مجال بناء وتطوير المشاريع العقارية، حيث تطور خدماتها باستمرار، والتي بدورها تنمي الاقتصاد والرفاه الاجتماعي. يقع مجمع سراييفو ويفز في مدينة سراييفو ضمن بلدية الإليتشا عند نهري البوسنة وجيليزنيتسا، وعلى مقربة من مركز المدينة، حيث المواصلات متوفرة بسهولة، وأيضا قريب من منتزه نبع البوسنة ومطار سراييفو الدولي والجبال الأولمبية. نحن نؤمن بأن الأسرة السعيدة هي المفتاح لمجتمع سعيد. في مركز سراييفو ويفز للتسوق يمكنك الاستمتاع بأشهى وأطيب المأكولات، وكذلك نهتم بأطفالنا من خلال تجهيز حضانة ترفيهية تعليمية تقدم لهم كل ما هو مفيد. بالنسبة لنا الأسرة هي الأولوية، لذلك نحن نقدم لها المنزل الآمن والدعم، ونشاركهم أجمل وأروع اللحظات. معنا ستكتب أجمل ذكرياتك. سراييفو ويفز، الأمان، الجودة، رؤية جديدة للسكن.